اذا المقابلة تنتهي بهدف مقابل هدف. الاخوان، واش هاد التحكيم ديما غادي يبقى حنا ضدنا ولا؟ خليني بالتحكيم، ما غاديش نهضر على التحكيم، انا نهضر لك على كذا. داك كيقولوا له، تلفت ليه داك العسال، الخطا ديالو باش تمركي علينا البيت، الخطا ديالو خلاه يتيري، خلى هاد اسماعيل خافي يتيري، تا راها تمركات علينا. المشكلة ما مشاش حتى عنده. وداك قندوس تيرات 200 تيرا يتيريها ما يجيبها لكش حتى في الرجل. والله العظيم الا لعبنا احسن بيهم، الا لعبنا احسن بهاد الفرقه. يمكن 90 دقيقة هما في الدفاع، هادشي اللي كاين. سبحان الله، وحكرت لهم، كانوا يضيعوا الوقت، كانوا بغاونا الصراحة نتعادلوا. هما فرحانين بالتعادل، انا ما فرحانش بالتعادل، انا كان خاصني نربح. هادشي اللي كاين. تحشات لنا في هذا الماتش الدراري. باش ما الماتش الجاي ان شاء الله غادي نلعبوا contre الوداد في كازا، غادي ندقوهم ان شاء الله تما. خص غير اللعابه يترجلوا واحد شويه. وتحياتي وديما بركان.